جئت لا أعلم من أين ولكني أتيت، ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت، وسأبقى ماشيا إن شئت هذا أم أبيت. كيف جئت؟ كيف أبصرت طريقي؟ لست أدري أجديد أم قديم أنا في هذا الوجود؟ هل أنا حر طليق أم أسير في قيود؟ هل أنا قائد نفسي في حياتي أم مقود؟ أتمنى أنني أدري ولكن لست أدري. وطريقي ما طريقي؟ أطويل أم قصير؟ وهل أنا أصعد أم أهبط فيه أم أغور؟ أأنا السائر في الدرب أم الدرب يسير؟ أم كلانا واقف والدهر يجري؟ لست أدري. أتراني قبل ما أصبحت إنسانا سويا؟ أتراني كنت محوا أم تراني كنت شيا؟ ألهذا اللغز حل أم سيبقى أبديا؟ لست أدري. ولماذا لست أدري؟ لست أدري. قد سألت البحر يوما هل أنا يا بحر منك؟ هل صحيح ما رواه بعضهم عني وعنك؟ أم ترانا زعم زورا وبهتانا وإكا؟ ضحكت أمواجه مني وقالت لست أدري. أيها البحر، أتدري كم مضت ألف عليك؟ وهل الشاطئ يدري أنه جاف لديك؟ وهل الأنهار تدري أنها منك إليك؟ ما الذي الأمواج قالت حين ثارت؟ لست أدري. فتاة مثل ليلى وفة كابن الملوح، أنفق الساعات في الشاطئ تشكو وهو يشرح، كلما حدد أصغت وإذا قالت ترنح، أحفيق الموج سر ضيعاه؟ لست أدري. إن في صدري يا بحر الأسرار عجابا، نزل الستر عليها وأنا كنت الحجابا، ولذا أزداد بعدا كلما ازددت اقترابا، وأراني كلما أوشكت أدري لست أدري. فيك مثلي أيها الجبار أصداق ورمل، إنما أنت بلا ظل ولي في الأرض ظل، إنما أنت بلا عقل ولي يا بحر عقل، فلماذا يا ترى أمضي وتبقى؟ إن يكن الموت قصاصا أي ذنب للطهارة؟ وإذا كان ثوابا أي فضل للدعارة؟ وإذا كان وما فيه جزاء أو خسارة؟ فلما الأسماء إثم وصلاح؟ لست أدري. أيها القبر تكلم وأخبرني يا رمام، هل الطوى أحلامك الموت وهل مات الغرام؟ من هو المائت من عام ومن مليون عام؟ أيصير الوقت في الأرماس محوا؟ لست أدري. إن يكن الموت رقادا بعد صحو جميل،
فلماذا ليس يبقى صحونا هذا الجميل؟ ولماذا المرء لا يدري متى وقت الرحيل؟ ومتى ينكشف الستر فندري؟ لست أدري.